دعنا هبلي كم يتعنيكم خبركم تملكتنا نزعلت الزيز مارسنا يوم حاصرت زيناتات النهار بتدقاقامي زلعلو حطوطات لمعاتن سناي من محدارن منقسي زقباء تقرتيبو مفتحي خقبر اللوم يقباء خبلو أبالات بيت مخري وردا حوزين قليزهم اتهم أبالات بيت مخري نززبلو آفت أطمها مدبات منقستي شدشت ورحي قلتشحن عسر شمونتن عمتن قمقم ربعي زبن مبل 4 سرع قبائيو أبزكا يدلو وانيو أبالات أتبيت مقري كافت زغربت أبصابتها بقيزهم مزنقع كيدت اقنا قد فرلكاتيت أبا وحبا فردي سلطين زي مهلاو كالوت مقودهات هنسات مسارة المعاتن بزملكت حتوتات العلوميم بزملكتهم حالفتن وانا محدارن وردا حوزين ملسن مبرهن ستوهابو خوينو حلافنت بزي سموعم وقنات قابل علي مسارة المعات بتصح زلو عنوات دون خبل بزي تصادفو حبرت سب زرقاقل سلامن تقطسان سلزيله حبرت سب كبابيو بنقحات كحلو خمس قبان بيروميم كبن بريتان ركبن وردا حوزين تقطيبو تكالاوي تلأخو نمفتام مدلاو بقعت المنصابصابن أقداس كم زخونه تحبيرو إذا استقلت سلطنا حواري مسرح المنصابصابن تأمت نأمرار حنك إلاتاتن إيزانا أبستوهابو خوينو كم تكال زستوعالو كفتتات زمل مخانو دما حلافي ممرحي من محدارن لمعاتن حيل سب إيزانا أي تأسفاو حديث قليزوم كاب السنداد بقعت المنصابصابن جميرو أبزلاق كتتلن دقفن كمون أتعاقنا فتصامتات زتقالل اتسلطنا عميق زته تخايدو إيو إذانا بزمداي توسح عمن مفتار زرأيو دلونس زن أديو خبلو حلافة تلمي استراتيجين تكنولوجي حبريتان مأخل إنفستمنت تأمت كم زحبرون اتسلطنا أم فتصام تكالاو عقمي كابز فتقروا أو انتاو تسلواب توسخي إذانا ببقوانو زمزقبو مصيطات نزملكتو أكال بقوانو نمبصح زي حق زيلهم كم علاو قص لمعات معدن إذانا نابناي وصا زينا تنسجر ترامب أبال بورد سلام غازا نموخان $1 بليون كخفلو قدما خونت أقميتهم بورد حبرات هاجرات زصدقوت ان سلام غازا بريزيدنت دونالد ترامب حدش عالم لخاو تكال سغغر محدراز وصا رقحي اكراخر خوين صنيحيو افت بورد فلسطيناوያን يلون قد ودب حبرات هاجرات افت بوردون اكاتعي خوين الله قدماي منستر هندي ناريندرا مودي بريزيدنت روسيا فلاديمير بوتين بريزيدنت تركي ريسيب طيب اردوغان قدماي منستر عباي بريطانيا سير كير ستارمر قدماي منستر نيوزيلاند كريستوفر لوكسنون زتعدمون تخون نتو غداي كنحاسبلو ينايلوم افتا ابال قومت بورد ابالات نموخان $1 بليون كخفلو خمس قددون ات گنزب نداغ مهنصت غازا خم زوعلن ترامب قليصم الله ترامب نايت بورد ناي عد ملك عبونبر كم زخونون دحركا بريزيدنتنت امريكا مورادمون نت بورد ممرح خم زقصلو BBC صبصيبو رويترز تملكتو رقي بورد سلام كاب غازا وصاي اب كالوت كبابيتا سفصر گجታት نمفتحون كسرح يبل صبصاب ويان تبزنه تكال مفراي مدحانيت ماركن مودرن زسرحو كتابة حمام منشور قربت دحر 5 عامت مصنعتي متن موت ب4900 منكايو أرقاكيت نايلوم اتهم تكالات أما أخلاي درجة مصنعتي قبل علمت واحد زقبرو لعل حدقا زلوهم حمومات ميلانوما اتخطابت مس مركز كيترودا تدميرو دحر 5 عامتنا حدقا نحدقا متن موت ب4905 نكي ازدما مستي اب 2023 استقبره ناي 3 عامت مكتتال مردأتا زسمع مع مخانو رويترز صبصيبو يو مودرنا نزي 4900 منكاي حدقا موت منشرو قربت افتساساي معرف فتنه داغماي ترغاغيصو نمنشرو قربت طرح كيكونس اب كالوت كم منشرو كليت شنت مفساسن سامبونون نزغبر كتابت صبو ملكت يتبل تنتارني
ተንታኒት ሞርኒንግ ስታር ካረን ኣንደርሰን እቲ አንቴሴሜራን አውቶጂን ዝበሃል ክታበት ንናይ ሓደ ሕሙም ንሕበት ዝምልከት ጄኔቲካዊ ምልክት ብምጥቃም ስርዓት ምክልኻል ሕማም ዋህዩታት መንሽሮ ንምልላይን ንምጥቃምን ይጠቅም እዚ ድማ ነቶም ትካላት ዓብዪ ናይ እቶት ምንጭ ከም ዝኸውን ጸብጻብ ሮይተርስ ኣመላኺቱሎ ዋጋ ክታበት $200,000 ክኸውን ከም ዝኽእልን ኣብ ሜላኖማ ጥራይ ድማ ብብዙሕ ቢልዮን ዶላር ዝግመት ዝለዓለ መሸጣ ክበጽሕ ከም ዝኽእልን ተንተንቲ ጀፈርስ ገሚቶም ኣብ ኣሜሪካ ኣብ 2026 ኣስታት 112,000 ሰባት መንሽሮ ቆርበት ክሕከሙ ትጽቢት ከም ዝግበር ማሕበር መንሽሮ ኣሜሪካ ይሕብር ከም ጸብጻብ ወያንቲ ብዙነ حضرت زينات الساعة الزازمنا لوام قبر كيدان مساكم تصنيح زرزرنا بزقربنا تسفاز كمالسكم